عندك ولا عندك؟ ايوه شنو؟ باش نجي للبحث، نجي لل partie باش نحاها. تبعوني مليح، حفص باش نحط زهرة مسيو. باش نحط غاديك نحط فيه بس. صب عليها، صب عليها. قاعدين تراول. اي اي، بعد ما حطيت فيه بس. تكاها على المكوى. نتلصق على المكوى. تيجي تنحى. هذه هي الحكاية. هذه هي الحكاية. دوك باش نقول تضحكوا على روحكم. باهي، شفتوا اني تو كي شنو عملت لحد توا لصقت لصقت. علاش لصقت؟ خاطر طاحت على المكوى. ما لازمش تطيح على المكوى. ايه، هي مكسرة déjà. شفتوا مرة واحدة مكسرين. حبيت نوريكم démonstration اللي suffit la vis تمس المكوى مش تمشي. او هي مكسرة par exemple، مش تمس المكوى، مش نحيها لاباس عليها. مش نعطيكم حاجات انتم مش تعطيكم مرة واحدة تسمعوا لاباس عليها. اغسل وجهك تبعوا، بس انا نعطيكم هكا. suffit بخبط كيما كيكا. نجم. سير كي تبخرت، ما هو هز بعدها ال flux الكل، ال flux الكل. شنو بعد؟ هاي ها هاي نجم نلعب بها، نتحكم بها. مسيو، ال flux ماسة في المكوى. bien sûr. فوق فوق من فوق تقطعت. هي مكسرة déjà. مش حتى هي مش حتى كانت. هاي ها شفتها، هاي بعد توا كيفاش نرجعها اني كيف كيف. نحط هكاكا ونرجعها على المكوى. نعم. بس هاي. ما لازم نحطها هكا قد قد نص السنون الكل. لا، هي واحدة كيما الفعل magnétique، هو يسمى champ magnétique بتاع l'étain. ايش معناتها؟ معناها كي يشد ال FPC بال étain واحدة تدخل ال plasmon، سهل على الاخر. هذيك المال. وين بدل اي ما عليه. وين تبدل وحدها في التليفون هكي نحيناها توا. شباب. تتبدل وحدها هي. شو تبدلوا هذا؟ اي. لو مثلا كسرت نفس تبدلها. بس نش بدل قلت ال centre نتاعنا الوحيد في سوسة وفي تونس اللي يخدم في حاجات professionnelles اللي ما تلقاهم حتى centre. هذاك علاش، خاطر اني بكري قلت لي هيك، معناها ما جاتش قدام التجربة ذي، معناها التكنيسيانات اللي عندنا ما يخدموش. اي، هذاك علاش ما باهي. معنا. تبدا حسين في الاول. عمرك بالك ولا حد في.